عليكم. دونك في هذا الدرس ديال اليوم كما عندكم بقاو تحطوا دائما الدرس قدام عينيكم وانا وانتم كمتبعين الشرح. دونك هذا الدرس هذا غادي يكون انتيتولي ولا لو تيتر ديالو هو لا طونسيون الكتريك التيرناتيف سينوزويدال. بيان سور عندنا الطونسيون الكتريك اللي هي التيرناتيف سينوزويدال تريونغولار وعندنا ريكتونغولار اكسيتيرا. المهم عندنا بزاف ديال الانواع اللي غادي نقراو اليوم هو السينوزويدال. داكور سينوزويدال التيرناتيف سينوزويدال. نتوما في الاولى اعدادي قريتو لا طونسيون الكتريك ماشي سينوزويدال التيرناتيف مي قريتو كونتينيو شنو قريتو في هذا الكونتينيو هذا؟ كنا كنستعملو عموما في التجارب ديال الاولى اعدادي كنا كنستعملو بطاريات. هذه البطاريه اللي كنتو كتستعملوها بزاف كانت 4.5 فولت. ناكو خليونا في الكونتينيو. دابا حنا كنديرو هي مراجعه ديال الدرس اللي قريتو في الاولى اعدادي ديال الطونسيون الكتريك كونتينيو. هاد البطاريه هذه ملي كتبقى تستعملها كتبقى دائما 4.5 فولت في جميع الاحوال حتى كتقاد ديفينيتيفمون كتولي 0 فولت حيت صافي ما بقاتش فيها واحد لا شارج الكتريك. بالنسبه لا طونسيون التيرناتيف غادي نتكلموا عليها من بعد. خليونا دابا في الكونتينيو. هاد لا طونسيون هادي ما كتغيرش مع مرور الزمن، ما كتغيرش. مثلا شريت البطاريه فيها 4.5 فولت. الا درنا الفولتاج هو هذا ولو طون هو هذا، لو طون ديال الاستعمال درتو منحنيات في الرياضيات. دونك الا مثلا البطاريه فيها 4.5 فولت مثلا هنايا جات. دونك في جميع مثلا في الثانيه الاولى في الثانيه الثالثه في الثانيه الرابعه اكسيتيرا على مدى ساعه مثلا وانا مستعمل هذه البطاريه على مدى ساعه ما عمر لا طونسيون كطيح، تتبقى دائما تقريبا 4.5 فولت. دونك هذه تكون على شكل مستقيمي ما كتنقصش الطونسيون داكور، ما كتنقصش لا طونسيون تتبقى ثابته لا تتغير مع مرور الزمن. ne varie pas au cours du temps. داكور. هذا فيما يخص الكورون كونتينيو بالنسبه للبطاريات اون جينيرال. حتى الان خليونا في الكورون في لا طونسيون كونتينيو، لا طونسيون الكتريك كونتينيو. حنا الا عقلتوا على الاولى اعدادي ملي كنا كنقراو في الدرس ديال لا طونسيون الكتريك كنت قلت لكم بان الكورون لا طونسيون الكتريك عندها علاقه مع لو كورون الكتريك. عندها علاقه مع لو كورون الكتريك. ملي كيطلع لا طونسيون الكتريك ملي كتطلع لو كورون كيطلع. لو كورون كيطلع. لو كورون كما قلت لكم لا طونسيون الكتريك ملي كتطلع لو كورون الكتريك كيطلع حتى هو. ملي كيشوتي لا طونسيون ملي كتشوتي حتى لو كورون الكتريك كيشوتي. وكنت درت لكم التمثيل ديال لا طونسيون الكتريك بحال الارتفاع ديال شي جبل. عندكم واحد الجبل مثلا داير بحال هكا داكور. كان عندنا الماء هنايا، الماء الا كان عندنا في هذه المنطقه هذه ولا الثلج انصهر. ملي كينصهر الثلج بطبيعه الحال شنو غادي يوقع لهذا الماء هذا؟ غادي يهبط على شكل ماذا؟ على شكل تيار مائي ولا ان كورون دو. داكور. دونك شكون اللي خلى داك لو كورون ديال لو ينزل؟ شكون اللي خلاه ينزل؟ الكورون دو اللي خلاه ينزل هو داك فرق الارتفاع، الفرق بين هذه المنطقه وهذه المنطقه، هذا الفرق اللي هو اش. داكور. هذا الفرق اللي هو اش هو اللي خلى داك لو كورون ديال الماء انه ينزل. داكور. لا ميم شوز بالنسبه لا طونسيون و لو كورون الكتريك. ملي كتكون عندنا لا طونسيون كيكون عندنا واحد الفرق في التوتر مثلا كنسميوه ان ديفيرونس دو بوتونسييل اللي هو لا طونسيون مثلا 4.5. دونك كاين واحد الفرق
داكور اللي هو 4.5 بحال الارتفاع، بحال كتقول الارتفاع بالنسبه للتيار المائي، غير بارانالوجي، راه ماشي ما عندهمش علاقه، ولكن هي بارانالوجي، غير تقريبا نفس التمثيل. تخيلوا التوتر الكهربائي ولا لو طونسيون الكتريك بحال الارتفاع. دونك ملي كتكون عندنا واحد الارتفاع كيكون عندنا واحد لو كورون دو ملي كيكون عندنا الماء. لا طونسيون ملي كتكون عندنا واحد لا طونسيون الكتريك غادي يكون عندنا واحد لو كورون الكتريك اللي هو اي مثلا كيساوي واحد 2 امبير باغ اكزومبل. داكور دونك ملي كيكون عندنا واحد الارتفاع غادي يكون عندنا اوتوماتيكمون واحد لو كورون ديال الماء. لو كورون ديال الماء مثلا كيدوز في واحد الواد مثلا 50 متر مكعب ديال الماء باغ اكزومبل. داكور دونك نرجعوا دابا للالكتريسيتي. ملي كيكون عندنا واحد لا طونسيون الكتريك ملي كتكون مرتفعه بزاف لو كورون اللي غادي غتعطينا واحد لو كورون اللي هو مرتفع بزاف. داكور دونك الا كان عندنا واحد لا طونسيون الكتريك اللي هي كونتينيو حتى لو كورون الكتريك غادي يكون كونتينيو. داكور والا كان عندنا لا طونسيون الكتريك التيرناتيف حتى لو كورون الكتريك غادي يكون عندنا التيرناتيف. دونك غادي نتكلموا في هذا الشيء كامل اللي غادي نتكلموا عليه دابا، غادي نتكلموا على لا طونسيون الكتريك، وبنفس الطريقه اي حاجه عرفناها على طونسيون غادي نطبقوها على لو كورون الكتريك. داكور دابا نخدموا دابا على لا طونسيون الكتريك. لا طونسيون الكتريك كما قلنا الكونتينيو اللي قريتوها في الاولى اعدادي. شنو كيوقع بان لا طونسيون ما كتغيرش مع مرور الزمن، ولكن كيفاش غادي نشوفوا هاد لا طونسيون واش ما كتغيرش مع مرور الزمن ولا كتغير مع مرور الزمن؟ عندنا حل واحد بالنسبه لداكشي اللي قريتو في ديك الوقت. عندنا حل واحد هو لو فولت متر. ملي كتركب له فولت متر مثلا، نعطيكم مثال، واحد البطاريه الا ركبتي لها فولت متر مثلا هاد البطاريه هذه كتعطي 4.5 فولت. اذا الفولت متر شنو غادي يكون كيكتب لك؟ غادي يكتب لك 4.5 فولت. واش غادي تنقص هاد 4.5 فولت؟ لا، كتبقى هي ما كتغيرش حتى كتقادا اون جينيرال عاد ديك الساعه كتهبط للصفر، واني كتقادا على المدى ديال واحد المده اللي هي طويله ولا واحد الاستعمال اللي هو كثير بزاف تما كتقادا، ولكن في ظرف واحد الساعه ولا ساعتين ما غاديش تقادا اون جينيرال. دونك كتعطينا 4.5 فولت ولا تتغير مع مرور الزمن. الان جبنا لكم واحد الجهاز اخر. هذا الجهاز هو هذا كيتسمى لوسيلوسكوب اولا راسم التذبذب. هو هذا الرسم ديالو هو هذا. غادي ندير لكم في الاخر واحد الفيديو غادي نصيفطو لكم ندير كومون فونكسيون ان اوسيلوسكوب. داكور الازرار الاساسيه اللي كاينه فيه. داكور الازرار الاساسيه. دونك نمشيو لا ديفينيسيون ديال لا طونسيون الكتريك. دونك لا طونسيون الكتريك ايديت كونتينيو سي il est constante. هادشي اللي قلت لكم دابا انا. ايديت continue si il est constante et ne varie pas au cours du temps. Exemple, tension aux bornes du pile ou la batterie de la voiture, etc. D'accord? D'abord, la tension est dite alternative. En général, l'alternative rah bzaf ديال الانواع. D'accord? Mais elle est variable. En général, elle est variable. Donc, عندنا la constante, tension كتكون constante ou la tension كتكون variable. La tension est dite variable si elle varie au cours du temps. يعني كتبدل مع مرور الزمن. مثلا بديت كنستعمل واحد البطاريه، ماشي بطاريه، بديت كنستعمل واحد الجهاز كيعطينا لا طونسيون الكتريك. مثلا في ظرف الثانيه كيعطينا 4.5 فولت، من بعد واحد 2 ثواني مثلا رجع ليا 3 فولت، من بعد واحد 2 ثواني اخرين رجع ليا مثلا 2 فولت، من بعد واحد 2 ثواني رجع ليا 4 فولت عاوتاني، وبقى كيتغير مع مرور الزمن. هذه هي اللي كنعنيو بها لا طونسيون فاريابل. داكور دونك عندنا 2 انواع ديال لا طونسيون. عندنا لا كونستانت يعني لا تتغير، ثابته مع مرور الزمن، وعندنا فاريابل il varie au cours du temps. Donc la tension est dite variable si elle varie au cours du temps. Exemple, tension aux bornes d'un dynamo, prise de secteur. La dynamo
هنا هذه مقسومه بيناتهم. دونك ان دينامو، عارفين الدينامو ديال البيسيكلات ديال البيكالا، الدينامو ديال البيكالا الا مشيتو ترديتو ليه البال في الليل ملي كتكون غادي بالبيكالا ما كيبقاش شاعل، غير الا كنتي غادي بواحد السرعه اللي هي كبيره بزاف كتحس به بانه راه تيبقى شاعل، لا تيبقى يشعل ويطفى ويشعل ويطفى ويشعل ويطفى بواحد السرعه اللي هي كبيره. الا سرعتي في الدوره ديال البيكالا كيما تتحس به بحال ما كيطفاش، ولكن ملي كتبطأ في السرعه كيشعل ويطفى. شنو كيعني داك الشيء تيشعل ويطفى؟ في واحد اللحظه كتكون عندنا واحد لا طونسيون الكتريك، وواحد اللحظه كتكون عندنا لا طونسيون الكتريك زيرو، داكشي علاش ما كيتشعلش البوله. واحد اللحظه ملي كتكون عندنا شاعله البوله سافو دير لا طونسيون الكتريك كاينه، دونك كاين واحد الكورون الكتريك. داكور. والبريز سيكتور، البريز سيكتور هو البريز ديال الدار. البريز ديال الدار راه الحاجه اللي ما كتعرفوهاش هو ان البوله ديال الدار كتشعل وتطفى 50 مره في الثانيه، 50 مره في الثانيه، او لا هي نتوما ما كتحسوش بها في الثانيه 50 مره كيشعل وتطفى، راه ما تحسش بها. داكور. دونك عندنا الكهرباء ديال المنزل راها فاريابل، الي فاريابل، لا طونسيون الي فاريابل ماشي كونتينيو. الكونتينيو فين كتلقاوه اون جينيرال؟ كتلقاوه الكونستانت، يعني كتلقاوه في البطاريات، البطاريات ديال التليكوموند، البطاريه ديال التليفون، البطاريه ديال السيارات، البطاريات اون جينيرال. دونك عندنا جوج انواع كما قلنا، كاين الكونتينيو كاين الفاريابل. داكور. الكونتينيو كيكون كونستانت، الفاريابل الفاري او كور دو طون. دونك عندها علاقه مع الزمن، عندها علاقه هاد الانواع ديال لي طونسيون عندهم علاقه مع الزمن. لا طونسيون كونتينيو اي نو فاري با او كور دو طون اي لي كونستانت، والفاريابل ولا التيرناتيف في هذا المثال بالنسبه لينا حنايا الفاري او كور دو طون. داكور. دونك الامثله اللي عطيتهم لكم دابا باش كنعرفوا الكورون. مثلا جبنا واحد الجهاز تيعطينا اون طونسيون الكتريك، واحد لا طونسيون الكتريك، بغينا نعرفوا واش تيعطينا واحد لا طونسيون اللي هي كونستانت او لا واحد لا طونسيون اللي هي فاريابل. باش هادي نعرفوها كنستعملوا جهاز اللي هو لوسيلوسكوب. لوسيلوسكوب وهذا الجهاز هذا كتشوفوا قدام، هذا ماشي، هذا غير تمثيل مبسط للوسيلوسكوب. لوسيلوسكوب ها هو انواع ديال اللوسيلوسكوب، ها هما، راه درت واحد الفيديو هنايا، ها هو جهاز هنايا الا كتشوفوه شفتوا. دونك ها هو لوسيلوسكوب، كاينين بزاف الانواع، هذا نوع من الانواع. داكور. دونك هذا الفيديو راه لو فونكسيونمون الا كتلاحظوا هذا الفيديو هذا comment utiliser un comment utiliser un oscilloscope numérique. Donc comment l'utiliser? On a des oscilloscopes او فيديوهات بزاف comment هو اوسيلوسكوب اكسيتيرا، لوسيلوسكوب كيفاش يخدموا اكسيتيرا. دونك عندنا بزاف ديال الانواع، غادي نصيفط لكم هذا الفيديو هذا باش تشوفوا كومون فونكسيون ان اوسيلوسكوب. داكور. دونك لوسيلوسكوب هو هذا، غير هو فيه بزاف ديال الازرار، الا كتلاحظوا راه فيه بزاف ديال الازرار، او بزاف ديال الاسرار كما كتشوفوهم. شفتوا شحال من الازرار؟ دونك نحيدوا هذا، كاينين بزاف د الازرار، ولكن حنا هادي نختصروها فاش في واحد الازرار اللي هما بساط بزاف. كاين عندنا هاد الزر هذا، كاين عندنا هذا كتسمى الحساسيه الرأسيه، هذا كيتسمى الحساسيه الافقيه، وهذا المدخل اكس، لي زونطري كيتسموا لي زونطري اكس و ايغريك، وعندنا هذه لاماس كتسمى لاماس. عندنا هنايا سيليكسيوني لو مود، يعني واش لو مود كونتينيو ولا مود الترناتيف، البالاياج فيرتيكال. المهم هادشي غادي نشوفوه من بعد. وعندنا واحد الشاشه الا كتشوفوها، عندنا واحد الشاشه اللي هي على شكل مربعات، مقسمه على شكل مربعات، كل مربع راه فيه في الطول ديالو وفي العرض ديالو 1 سنتيمتر. داكور. دونك هادشي كله غادي نتكلموا عليه. دونك نتكلموا على لوسيلوسكوب. L'oscilloscope est un appareil électrique qui permet de visualiser، يعني كتمكننا من اننا نشوفوا لا طونسيون كي دايره. فيزواليزي يعني نعاينوا، معاينه يعني نشوفوا بعينينا ديك لا طونسيون واش كتبدل مع مرور الزمن او لا ما كتبدلش مع مرور الزمن. qui permet de visualiser la variation de tension en fonction du temps. D'accord. La variation واش كاينه شي variation ولا لا. Elle est constituée de écran gradué verticalement et horizontalement. يعني هاد l'écran هادي
كتكون غرادويه يعني مقسمه الى مربعات. هانتوما كتشوفوا قدام عينيكم عموديا وافقيا، دونك فيرتيكالمون اي هوريزونتالمون. دو زونطري نومي اكس واي. هاد لي زونطري هاد لي زونطري كنديروا فيهم البريزات ديالنا باش ملي تنجبدوه من شي اجهزه ولا شي حاجه بغينا نعاينوا، ولا شي بريز سيكتور ولا شي حاجه باش نعاينوا التوتر. دونك هادو دي زونطري. دو زونطري عندنا اكس و واي. اون بورن ريبريزونت لا ماس الكتريك. هاد العلامه هادي كتسمى لا ماس. هي لا ماس هادي دائما كتكون هي الموان. هاد الاكس و واي كيكونوا لي بلس. داكور. دونك هاد لا ماس هادي كيكون عندها بزاف د العلامات، تلقاهم راه الاجهزه على حساب كاين اللي كيديروا هاد العلامه وكاين اللي كيديروا هاد العلامه. داكور. زيد عندنا bouton qui permet de régler le temps. Le bouton qui permet de régler le temps de balayage horizontal. شنو هو اللي كنسميوها la sensibilité horizontale. La sensibilité horizontale هو هذا، كتمكننا من اننا نريغلو الوقت. يعني بغينا نشوفوا داك التوتر، بغينا المعاينه تكون مثلا هي هنا على حساب شنو كنديروا. كتعزل هذا، كتبدا تعزل واش كل 5 ميكرو سكوند، واش كل 0.01 ميلي سكوند، واش كل 5 ميلي سكوند، واش كل 50 ميلي سكوند. داكور. دونك كل مربع مثلا 5 ميلي سكوند. دونك هنايا لو طون بار ديفيزيون، يعني شحال ديال الوقت في كل ديفيزيون. مثلا الا عزلتي هذا، الا درتي هنايا شنو كتعني؟ الاتجاه غادي ل 50 شنو 50 ميلي سكوند. دونك شنو كتقول ليه بان كل مربع كيمثل ليا 50 ميلي سكوند. داكور. عاوتاني الا درنا جوج المربعات شحال هادي تعطي؟ كل مربع ب 50 ميلي سكوند، يعني جوج المربعات شحال تكون فيهم ديال الوقت؟ تكون فيهم 50 مضروبه في جوج يعني 100 ميلي سكوند الا عزلتي هاد المنطقه هادي. اما الا عزلتي اللي تحت منها شحال فيها؟ مثلا هادي عزلتيها شحال هذيك 10 ميلي سكوند. دونك شنو كيقول لك؟ كل مربع مشيتي بهذا الاتجاه هذا راه فيه 10 ميلي سكوند. مشيتي جوج شحال تكون؟ 20. مشيتي 3 شحال تكون؟ 40. مشيتي 4 شحال تكون؟ 50. دونك كل مربع ماشي 10 20 30 40 50 اكسيتيرا. دونك تتبقى غادي بالدوبل على حساب شحال درتي. 5 راه 5 مضروبه في 10. داكور. دونك هنايا على حساب اليونيتي اللي كتعزل. دونك في هذه البلاصه هذه راها بالميلي سكوند، في هذه البلاصه هذه راه بالميكرو سكوند اكسيتيرا. راه ممكن تلقاو حوايج اخرين. D'accord. Donc هذه bouton qui permet de régler le temps de balayage. يعني الوقت ديال البالاياج ديال واحد النقطه كتبالاي على حساب الوقت، كتبالاي ديك الشاشه، كتبقى تدوس في ديك الشاشه وكتحدد الوقت على حساب كل مربع. لو طون دو بالاياج اوريزونتال دو سبوت لومينو. في الاولى كتكون هي واحد النقطه. لاكس كوريسبون au temps. La sensibilité كتسمى la sensibilité horizontale. Exemple هاد la sensibilité كنرمزوا لها ب SH sensibilité horizontale. دونك هنايا شنو عزلوا 20 ميلي سكوند. فين هي 20 ميلي سكوند؟ غتكون هنا ما داروهاش هنايا. داكور. ما كايناش هنايا عندنا، الا كتلاحظوا ما كايناش، تكون بين 10 و50 تقريبا، ما كايناش عندنا. دونك هنا يمكننا نديروا 10 ميلي سكوند. داكور. على حساب الجهاز اللي عندنا، هما عزلوا 20 ميلي سكوند. دونك الجهاز راه فيه ديك 20 ميلي سكوند. دونك شنو كتعني 20 ميلي سكوند؟ 20 ميلي سكوند. دونك ديك النقطه كتبالاي 20 ميلي سكوند في كل ديفيزيون، في كل مربع. 20 ميلي سكوند الا دازت مربع يعني راه دارت 20 ميلي سكوند. دونك كل مربع ب 20 ميلي سكوند. او لا ممكن تعزل لا سونسيبيليتي اوريزونتال 0.5 ميلي سكوند بار ديفيزيون. في كل ديفيزيون تكون 0.5 ميلي سكوند. 0.5 دونك تكون هنايا، تكون بين 0.1 و 5، يعني تكون بيناتهم. داكور. دونك هادو ما كاينينش عندنا في هاد في هاد الرسمه اللي كاينه هنايا. ما اجهزه راه كاينين فيهم بزاف ديال التدريجات، اجهزه راه كيكونوا فيهم بزاف. داكور. دابا ندوزو اللي موراهم. لو بوطون كي بيرمي دو ريغلي لو بالاياج فيرتيكال. دونك هنا تكلمنا على لو بالاياج هوريزونتال، دابا نتكلموا على لو بالاياج فيرتيكال. فيرتيكال يعني عموديا. هذا لو بالاياج فيرتيكال عنده علاقه مع التوتر. داكور. هنا شنو عندنا؟ فولت في كل ديفيزيون، فولت لكل ديفيزيون.
يعني كل مربع بفولت. الا درتي جوج مربعات هي شحال؟ مثلا نشوفوا شنو نعزلوا. اجي نعزلوا شي حاجه، نعزلوا مثلا هذه هي شحال؟ 50 فولت ياك؟ انتم عاودوا شوفوها، راه 50 فولت ها هي. الا عزلتي هذه يعني كيقول لك 50 فولت في كل ديفيزيون، في كل ديفيزيون يعني في كل مربع. مثلا الا كانت السبوت دايره واحد الخط في جوج مربعات، شنو كيعني هذا؟ بشحال من فولت في هذاك الجهاز؟ فيه جوج مضروبه في 50، يعني جوج ديال لي ديفيزيون مضروبه في 50 فولت في كل ديفيزيون. كنختزلوا الديفيزيون مع الديفيزيون شحال تعطينا؟ 100 فولت. داكور؟ دونك هكا كنديروا حسب. الا بغينا نديروا 3 يعني 3 ديفيزيون مضروبه في 50 هي 150 فولت. داكور؟ هكا كنبقاو نحسبوا، من بعد راه غادي نعطيكم العلاقات باش تقدروا تحسبوا، راه باينه رياضيا كنحسبوا. دونك ديك البوطون هذه راه فيها بزاف ديال الحساسيات، كتسمى حساسيه. هذه شنو قلنا؟ لا سونسيبيليتي اوريزونتال، ها هي لا سونسيبيليتي اوريزونتال. دونك الاخرى شنو تكون؟ لا سونسيبيليتي فيرتيكال. لا سونسيبيليتي فيرتيكال، وحده اوريزونتال كتمشي بهذا الاتجاه، وحده فيرتيكال. دونك هذه كيكون فيها لو طون، وهذه كيكون فيها لا طونسيون. داكور؟ مزيان. دونك نمشيو نقراو شويه هذه. دونك بوطون qui permet de régler de régler le balayage, ماشي le balayage vertical du spot lumineux. Axe correspond à la tension électrique, la sensibilité verticale. Exemple, عندنا جوج ديال لي زيكزامبل عزلوهم كيف ما بغيتي. داكور؟ دونك عندنا بوطون اللي بقات لنا هي هاد لا بوطون هادي اللي هنايا. Bouton sélection de mode de tension continue DC ou alternatif AC. يعني اش من طونسيون اللي بغيتي تفيزواليزي، اللي بغيتي تشوف. عندنا بالنسبه للدي سي، دي سي يعني الكورون كونتينيو، عندها علاقه بالكورون كونتينيو. كتلقى هاد اون جينيرال هاد الرمز هذا ماشي هذا، دونك هذا حيدو. هذا الرمز هو اللي كتلقاه. ملي تلقى الدي سي ولا تلقى هذا الخط هذا وتحته نقاط، عرف راه الكورون كونتينيو. ولا كتلقى مره السي سي. اما ملي لقيتي اسي ça veut dire courant alternatif، ولا تلقى هذا الرمز هذا courant alternatif. دونك هاد البوطونه هذه الا بغينا نشوفوا شي بطاريه مثلا، هذه نهبطوها في هذا الاتجاه هذا باش نقيسوا لو كورون كونتينيو. الا بغينا نشوفوا لو سيكتور يعني المنزل، البريز ديال المنزل كنطلعوها هنايا باش نشوفوا الالتيرناتيف. داكور؟ دونك على حساب شنو بغينا نديرو الفيزواليزاسيون ديالاش، واش كورون كونتينيو ولا كورون التيرناتيف. دونك هادو هما البوطون، لي بوطون الاساسيين اللي خصكم تعرفوهم. داكور؟ دونك نعاودو. اول حاجه عندنا ليكرون، ثاني حاجه عندنا البالاياج اوريزونتال ولا لا سونسيبيليتي اوريزونتال، عندها علاقه مع الوقت، مع لو طون. هي تي بار ديفيزيون، في كل مربع شحال ديال الوقت. عندنا الحساسيه الراسيه ولا كتسمى لا سونسيبيليتي فيرتيكال، عندها علاقه بلا طونسيون الكتريك. داكور؟ وعندنا هنايا لي زونطري، عندنا جوج ديال لي زونطري، عندنا اكس و ايغريك، وعندنا هذه لا فاز اللي هي الموان اون جينيرال، والاخرين الاكس والايغريك كيكونوا البلس، راه هما اصلا حمر دايرينهم. وعندنا هذه كتعزل بها بوغ سيليكسيوني لو مود، واش طونسيون عندنا كونتينيو دي سي ولا هذا الرمز هذا كتلقاه اون جينيرال، او لا كورون التيرناتيف ولا طونسيون التيرناتيف يعني اي سي. داكور؟ التيرناتيف كورنت. دونك هذا الجهاز اللي كيمكننا من الفيزواليزاسيون ديال لا طونسيون. فيزواليزاسيون دو طونسيون. دابا لا طونسيون كونتينيو، اول حاجه ملي كيقول لنا كونتينيو سا فو دير شنو؟ غادي نهبطوا هذا الزر لهاد البلاصه هادي، نهبطوه. داكور؟ مزيان. اون ريغل لو بوطون دو سيليكسيون دو سيليكتور سور دي سي يعني كورون كونتينيو، اي لا سونسيبيليتي فيرتيكال سور 5 فولت بار ديفيزيون. عزلنا حنايا 5 فولت، فين هي 5 فولت بار ديفيزيون؟ ها هي 5 فولت، يعني عزلنا هاد الخط هذا، هاد الخط الكحل يكون هنايا. داكور؟ في 5 فولت par division. Et on branche le pôle positif de la pile, يعني نبرونشيو البول بوزيتيف فين؟ في الاكس مثلا ولا ايغريك، فين ما بغينا، في الاكس اون جينيرال. والبول نيجاتيف فين غادي نديروه؟ في لا ماس، في هذا يعني الكحل. انتما دونك الاحمر هذه يكون في الاكس، الكحل هذه يكون في الاكس، هذه هي البطاريه مثلا.
البطاريه عندنا الموا هنايا وعندنا البلس هنا، لا الموا هنايا والبلس هنايا. دونك شنو عندنا هنايا؟ غادي نعزلو الاحمر غادي يمشي هنايا والكحل غادي يمشي للاكس. داكور. وغادي نشوفوا مثلا الا كانت دونك ما عليناش نتكلموا من بعد. دونك الموا كما قلنا مشى لاماس والبلس مشى للاكس او للايغريك، عزل اللي بغيتي فيهم هادوك دي زونطري. اون اوبسيرف دونك نكملوا نرجع للاحمر. دونك اون اوبسيرف ان تري اوريزونتال، يعني واحد الخط. شوف شنو شفنا، واحد الخط اللي هو اوريزونتال ما كيتبدلش مع مرور الزمن، يعني خط. شوفوا معايا في هذه الصوره هذه، احنا برونشينا صافي، هذه راه درناها في الكورون كونتينيو، درنا هذه في 5، درنا هذه فين. المهم نعزلوا واحد لا سونسيبيليتي اوريزونتال، عزل اللي بغيتو. دونك غادي نلقاو واحد الخط مستقيم. شنو كيعني هذا الخط مستقيم؟ شحال عندنا من مربع هنا؟ عندنا جوج مربعات. شنو عزلنا هنا؟ عزلنا لا سونسيبيليتي فيرتيكال 5 فولت. يعني شنو تكون عندنا لا طونسيون تكون عندنا هي شحال من مربع عندنا تما؟ جوج مربعات، جوج ديال لي ديفيزيون مضروبه فاش؟ في لا سونسيبيليتي هنايا هي 5 فولت بار ديفيزيون. دونك الديفيزيون تختلف مع الديفيزيون شحال تعطينا لا طونسيون هي 10 فولت. دونك هاد الباتري هذه اللي كنا درنا هنايا شحال لا طونسيون ديالها؟ هي 10 فولت، راهم مكتبوها لكم هنا. داكور. دونك اون اوبسيرف ان تري اوريزونتال. وشنو كيعني هذا الخط هذا الخط الاوريزونتال؟ كيعني بان لا طونسيون ما كتبدلش مع مرور الزمن. دونك كون كان تيتبدل مع مرور الزمن تلقاها كتغير مثلا بحال هكا، ولا كتغير مع مرور الزمن. يعني مره تطلع ل10، مره تهبط مثلا ل5 هنايا، حيت عندنا مربع واحد تكون 5، هنا ما تكون بين 10 و5، هنا تكون زايده شويه على 10 اكسيتيرا. داكور. كتبدل مع مرور الزمن. واني بويسكو كاين خط مستقيم، شنو كيعني هذا؟ تتبقى دائما في جوج مربعات هي 10 فولت. دونك لا طونسيون لا تتغير مع مرور الزمن. Donc on observe un trait horizontal au-dessus de l'axe de temps. Ceci explique que la tension aux bornes de la pile est une tension continue. Elle est constante, et pour calculer cette tension, on utilise la formule suivante. Donc la formule اللي عندنا هي U كتساوي هي Y مضروبة في SV. شنو هي Y؟ هو عدد المربعات. شحال عندنا عدد المربعات هنا؟ هو جوج. اس في هي لا سونسيبيليتي فيرتيكال. لا سونسيبيليتي فيرتيكال اللي تعزلات هي 5 فولت بار ديفيزيون. ها هي الوحده هنايا 5 فولت بار ديفيزيون. و ايغريك هو عدد المربعات. يعني شحال عندنا من ديفيزيون؟ شحال عندنا من ديفيزيون؟ جوج ديال لي ديفيزيون. داكور. دونك شنو عندنا؟ U la tension en volt, SV sensibilité verticale V par division, Y nombre de graduation division. Exemple U كتساوي جوج ديال لي ديفيزيون مضروبه في 5 فولت بار ديفيزيون. ها هي. دونك U كتساوي 10 فولت. داكور. دونك هذه هي الطريقه. دونك حنا درنا لا فيزواليزاسيون ديال لا طونسيون كونتينيو. دابا ندوزو لالتيرناتيف. شوفوا الشكل اللي عطانا. دونك تتغير مع مرور الزمن. شوف كي كانت في الاول كتطلع وتنزل. داكور. لاحظتوها؟ دونك نشوفوا الريغلاج اللي غادي نديرو. اون ريغل لا بوطون سيليكتور اسي. فين غادي نعزلو دابا في هذه البلاصه، حيت عندنا التيرناتيف. دونك غادي نعزلو الالتيرناتيف. ها هي تعزلات. شفتوها؟ نساو عليا الفولت متر، غادي نتكلموا عليه من بعد. نساو عليا الفولت متر، خليونا هنا في هذه. دونك عزلنا 5. دونك on règle le bouton du sélecteur sur AC et ESV la sensibilité verticale فين حطيناها في 5. ها هي ESV SH la sensibilité horizontale فين حطيناها في 5 ملي سكوند. شفتوها؟ 5 ملي سكوند. par division. On branche un pôle du GBF. هاد GBF هو واحد الجهاز تيعطينا دي طونسيون اللي هما فاريابل كيتغيروا مع مرور الزمن. داكور. ا لونطري اكس، يعني درناه في لونطري اكس، عزلنا لونطري اكس. اي لو بول ا لا ماس، يعني النيجاتيف غادي نديروه فين؟
في سميتو في لاماس. داكور. دونك غادي ندير واحد الرسم بسيط. هذا مثلا جي بي اف عندنا البول البوزيتيف غادي نديروه في الاكس والنيجاتيف غادي نديروه فين؟ في لاماس ونشوفوا هما داكشي اللي عزلناه هو هذا وعزلناه هنايا. داكور. دونك اون اوبسيرف دي زوندولاسيون يعني واحد شنو كيتسموا دي زوندولاسيون ولا واحد التموجات. اون اوبسيرف دي زوندولاسيون على تموجات. داكور. كنشوف واحد التموجات مزيان. on observe des ondulations alternées يعني alternative يعني alterné يعني كتمشي بواحد التموجات اللي هي بحال كنقولوا alterné التموجات بحال ثابته ما كتكونش واحد التموجات اللي هي كتغير. تموجات بحال ثابته alterné autour de l'axe x يعني ثابته على حساب الاكس. يعني داك الشيء باش طلعت في البلس كتهبط حتى في الموان. هذه راه هو الزيرو. هذا هو الزيرو فولت. عارفين. دونك شنو كتطلع البلس وكتهبط للموان. داكور. دونك autour de x et se répète périodiquement يعني كيتعاود بطريقه اللي هي متتاليه périodiquement بيريوديكمون يعني بحال التموجات اللي هي ما كتغيرش تتبقى بيريوديك كتعاود بحال دقه مثلا 1 2 3 4 5 بحال هكا بحال كتكون بيريوديك يعني كتكون شي حاجه اللي كتعاود بنفس الطريقه ماشي بحال مثلا درت بحال هكا 1 2 3 4 5. دونك هنايا ما كتعاودش بنفس الطريقه. دونك بيريوديك هنايا كتعاود بنفس الطريقه. هاد الضربه هذه مثلا دونك حتى لو سينيال الكتريك هنايا كيتعاود بنفس الطريقه. دونك بيريوديكمون elles sont سيميتريك يعني متماثله بالنسبه لهاد لاكس. هذا متماثله بالنسبه للاكس ديال الزيرو فولت. سيميتريك بارابور ا لاكس دو طون. هذا هو اللي كيتسمى لاكس دو طون. هذا لاكس ديال لي طونسيون. داكور. زيد axe du temps. Ceci explique que la tension au bornes du GBF est une tension alternative. Donc هذا كيبين أن la tension في داك GBF هي tension alternative. Elle varie en fonction du temps يعني كيتغير مع مرور الزمن. Remarque il existe des tensions carrées يعني ممكن تلقى دي tensions اللي بحال هكا مربعات كاري راه قلتها لكم هما في الاول او لا ممكن تلقاهم على شكل مثلثات تريونغولار كيكونوا مثلثات بحال هكا. داكور. دونك هذا التمثيل هذا اللي كاين هنايا هو التيرناتيف سينوزويدال تيكون بهذا الشكل هذا تيكون بها هكا. داكور. تريونغولار كيكون بحال على شكل مثلثات. ريكتانغولار ولا كاري كيكون بحال هكا. داكور. دونك هذا هما الانواع اللي كاين عندنا. وكاين عندنا انواع اللي كاين ازارديوز ولا كيكون عشوائي. دونك عندنا الكاري راه قلت لكم تريونغولار مثلثات سينوزويدال هي تموجات. كاركتيرستيك لا طونسيون اي ماكس. هنا شنو كتلاحظوا بان التوتر كيطلع لينا حتى لواحد النقطه اللي هي ماكسيمال يعني في واحد اللحظه اللي كيوصل للماكسيموم ديالو هي هذه النقطه هذه. الماكسيموم هي هذه النقطه. شحال لا طونسيون فيها؟ لا طونسيون يمكننا نحسبوها. كيفاش نحسبوها؟ حنا كنعرفوا بان او كتساوي y مضروبه في اس في. y هي عدد المربعات. شحال عدد المربعات؟ 1 2 3 3 المربعات. ها 3 ديال لي ديفيزيون مضروبه في اس في. اس في شحال عزلنا؟ اس في عزلنا 5 دونك مضروبه في 5 فولت بار ديفيزيون. نعاود. دونك او كتساوي y مضروبه في اس في. y لقينا 3 ديفيزيون و اس في لقينا شحال درنا 5 فولت بار ديفيزيون.
الديفيزيون غادي نختزلوها مع الديفيزيون 3 في 5 هي 15 فولت. دونك يو الماكسيمال اللي كتوصل ليها لا طونسيون كتساوي هي 5 فولت، هي هذا الماكسيموم هذا. والمينيموم شحال غادي يكون؟ غادي يكون هي بما ان هذا هو الزيرو يعني تحت منه غادي تكون الموان. دونك شحال عندنا مربع؟ 1 2 3 3 المربعات دائما، ولكن 3 المربعات نحو الاسفل يعني ناقص 3 ناقص 3 ديفيزيون مضروبه في 5 فولت بار ديفيزيون. شحال تكون عندنا اليو مينيموم؟ شحال تكون؟ هي ناقص 15 فولت. داكور؟ دونك كيهبط تيطلع حتى ل 15 فولت ويهبط حتى لناقص 15 فولت. داكور؟ دونك هذه كتسمى لا طونسيون ماكسيمال. هكا كتحسب ماكسيمال كتمشي حتى للراس ديال التموج، تما كتحسب لا طونسيون كتكون بحال هكا. هي ايكغيك الماكسيمال اللي كتوصل مضروبه في اس في، يعني عدد المربعات الماكسيموم اللي كيوصل ليه الفوق. الماكسيموم دائما هذه يكون الفوق، والمينيموم دائما هذه يكون لتحت يعني الجهه ديال الموان. دونك ها هي بور كالكولي لا طونسيون ماكسيمال اون يوتيليز لا فورمول اي ماكس كتساوي هي ايكغيك ماكس يعني ايكغيك ماكسيمال la tension en volts, SV la sensibilité verticale, Y le nombre de graduations ديال لي ديفيزيون ماكسيمال. انا لو نومبر دو غراديواسيون ماكسيمال اللي وصل ليه هو 3 ديال المربعات. دونك اكزومبل اكس كتساوي 3 ديفيزيون، اس في كتساوي 5، دونك 15 فولت هذه هي الماكسيمال. هنايا شنو كتلاحظوا؟ هنا كتلاحظوا بان في الفولتمتر ملي ركبناه حيدنا هذا اللوسيلوسكوب، اجي نركبوا الفولتمتر. الفولتمتر شنو كيحس شنو كيقيس لينا؟ كيقيس لينا لا طونسيون الكتريك. ملي كنجيبوا شي جهاز مثلا نجيبوا داك الجي بي اف غادي نديروا اونتر لي بورن ديالو واحد الفولت متر. شنو كنلقاو له فولتمتر؟ لو فولتمتر عطانا واحد القيمه اللي هي ثابته. هنايا كاين عندنا مشكل. حنا لو جي بي اف كيعطيك طونسيون اللي هو متغير يعني تغير مع مرور الزمن، ولكن لو فولتمتر كيعطينا واحد القيمه اللي هي 10.6 فولت ما كتغيرش. ما كتلاحظوش بانها كتغير مثلا تهبط للزيرو تهبط للناقص 10.6 اكسيتيرا، ما كتغيرش مع مرور الزمن. هنايا خصكم تعرفوا بان لو فولتمتر ما كيعطيش القيم تتغير، لا كيعطيك واحد القيمه محدده. شنو هي هذه القيمه؟ هي اللي كتسمى لا طونسيون افيكاس. شنو هي هاد لا طونسيون افيكاس؟ كتحسب باش طونسيون افيكاس كتساوي هي ديك الاو ماكسيمال اللي انت حسبتيها. شحال حسبنا حنا؟ مازال ما ضابطش هاد الامور هادي ديال العجبه هادي اللي كنستعمل. دونك شنو عندنا هنايا كيفاش تتحسبها؟ قلنا او افيكاس كتساوي هي ديك او ماكسيمال اللي حسبتيها. شحال هي؟ اللي كتساوي هي 15 فولت كتقسمها على جذر مربع ديال جوج. جذر مربع ديال جوج هي 1.414. ملي غتجي تحسب هادو غتلقاه هي ديك القيمه اللي عطاك الفولتمتر. دونك القيمه اللي كيعطيك الفولتمتر ما كيعطيكش الاو ماكس، ما كيعطيكش شي قيمه في حد ذاتها، كيعطيك الاو افيكاس اللي بامكانك تحسبها بهذه الطريقه هذه. داكور؟ دونك هنايا غادي نجيو نتكلموا عليها. ها هي la tension efficace est mesurée par le voltmètre. الفولتمتر كيحسب لك لا طونسيون افيكاس، كيحسب لك شي طونسيون اخرى، كيحسب لك لا طونسيون افيكاس. ولكن بامكانك انت تحسب الا عطاوك مثلا الرسم البياني وقالوا لك حسب لينا لا طونسيون افيكاس، سهله. خصك اول حاجه تحسب ليهم لا طونسيون ماكسيمال. ملي تحسبها غدير ديك الاو ماكسيمال اللي حسبتيها قسمها على جذر مربع ديال جوج. جذر مربع ديال جوج حسبها بالكالكوليتريس تلقاها هي 1.414. دونك ديك الاو ماكس اللي لقيتيها قسمها على 1.414 تعطيك هي ديك الاو افيكاس. اولا ممكن يطرحوا عليك سؤال يقول لك مثلا يعطيوك واحد الرسم بياني، هذا التوتر لا طونسيون وهذا لو طون، وعطاوك واحد الرسم بياني وقالك سؤال واحد عطاوك لي دوني بيان سور، عطاوك لي دوني، عطاوك اس في، عطاوك لو نومبر ديال التدريجات مثلا 2 تدريجات مثلا، وقالك اس في كتساوي مثلا 2 فولت بار ديفيزيون. هنا السؤال اللي طرحوا عليك مثلا قالوك سي كوا لا طونسيون
affichée sur le voltmètre. C'est quoi la tension affichée sur le voltmètre? شنو قلنا حنا؟ la tension affichée sur le voltmètre automatiquement بحال كيقول لك حسب لينا U efficace. شنو كتساوي لنا U efficace؟ كتساوي هي U max. دونك خصك تحسب هاد الU max مقسومه على 1.414 اللي هي الجذر المربع ديال جوج. خصنا نحسبوا بعدا هاد U max. U max شحال عندنا من مربع هنايا؟ جوج ديال لي ديفيزيون. شحال عندنا؟ جوج ديال لي ديفيزيون. وشحال اس في كنا حطيناه هي جوج مضروبه، دونك او ماكس كتساوي جوج ديال لي ديفيزيون مضروبه في جوج، كنا حطينا جوج جو بونس، جوج ما عقلتش بالضبط، جوج ديال لي فولت بار ديفيزيون، دونك ديفيزيون بار ديفيزيون، دونك شحال تكون عندنا ماكس هي 4 فولت. دابا باش نحسبوا اي افيكاس سهله، ولا ديك ديك لو نومبر اللي افيشا لنا لو فولتمتر سهل، تساوي هي هذيك اللي حسبتي هي او ماكس اللي هي 4 فولت قسمها على 1.414 وشوف شحال تخرج لكم. انا نجبد كالكولاتريس نحسبها، كالكولاتريس نحسبوا هذه كمثال احنا خدمناه. دونك عندنا 4 فولت مقسومة على 1.414 كتساوي لنا هي 2.82. دونك اللي غادي افيشي لنا الفولتمتر هو 2.82 فولت. بيان سور الوحدة هي فولت، حيت هذه بالفولت وهذه بالفولت، دونك فولت. سي بون. دونك هادو هما الاسئله اللي ممكن تطرحهم، ولا ممكن هما يبقاو يمهدوا لك في الاول، يقول لك جبد لي يو ماكس، اعطيني الاس في، اعطيني اكسيتيرا. داكور، ممكن يدير لك غير التصويره بحال هكا، الا كتلاحظ ممكن يدير لك التصويره بحال هكا ويقول لك خرج لي يو افيكاس. يلا كيفاش ديروا لها؟ اول حاجه تشوف الاس في شحال هي. اس في شحال كتساوي؟ كتساوي ها هي 5 فولت بار ديفيزيون. شحال النومبر ديال لي ديفيزيون طالعين ماكسيمال؟ شحال تما 3، دونك Y ماكس شحال كتساوي 3 فولت. دونك شنو بغينا؟ الا بغينا يو ماكس شحال تساوي؟ هي 3 مضروبه في 5، دونك هذه ديفيزيون وهذه فولت بار ديفيزيون. ديفيزيون مشات مع الديفيزيون شحال تولي لنا تما 15 فولت. هذه هي يو ماكس. كيفاش تحسب يو افيكاس؟ هي ديك ال 15 فولت مقسومه على 1.414. داكور، ديك كتساوي هي راه حسبناها هنا فولت ما هي 10.6 فولت. سي بون. داكور، دونك هذه فيما يخص اليو افيكاس اللي هي تكلمنا عليها هنايا لا طونسيون افيكاس. هادو لي كاركتيرستيك خصكم تكونوا عارفين. دونك اول كاركتيرستيك هو يو ماكس، ثاني كاركتيرستيك هي يو افيكاس، ثالث كاركتيرستيك هي لا بيريود. لا بيريود طون تي، يعني عندها علاقه بلو طون، عندها علاقه بلو طون. شنو كيعني هذا؟ ما نبقاوش نشوفوا دابا في هذه الجهه ولا في الاعلى، فينا نبقاو نشوفوا في هذا لا سونسيبيليتي اوريزونتال، غنبقى نشوفوا في هذا الاتجاه هذا. شنو كيعني لنا لا بيريود؟ لا بيريود هي المسافه، ماشي المسافه، لا بيريود هو لو طون اللي بين جوج ديال الاماكن اللي بحال، جوج ديال الاماكن اللي بحال وكيتعاودوا، جوج الاماكن بحال كيتعاودوا. مثلا هما عزلوا في هذه المنطقه هذه القمه هذه وهذه القمه، انت ممكن تعزل هذه المنطقه وهذه المنطقه. علاش ما عزلتيش هذه المنطقه؟ راه كتشبه هذه المنطقه شويه، ياك؟ هذه المنطقه كتشبه هذه المنطقه، غير هنا انتبهوا، هنايا المنحنى هابط، هنايا شنو واقع عليه؟ طالع. دونك ماشي بحال، خص يكونوا بحال هبوطا اولا بحال صعودا. داكور، دونك هنايا شكون هما اللي بحال هبوطا؟ يعني هذه المنطقه هذه هابطه وهذه المنطقه هابطه. اولا ممكن تعزل هذه المنطقه طالعه وهذه المنطقه طالعه، اولا ممكن تعزل جوج ديال القمم، اولا ممكن تعزل جوج ديال القمم من الاسفل. دونك هذه المسافه هذه صافي، هما عزلوا هاد جوج الاماكن هذه وهذه. دونك هذه عندنا لو نومبر ديال المربعات سموه اكس. شحال لو نومبر ديال المربعات تما؟ 1 2 3 4. راه الا درتو من هذه النقطه لهذه النقطه مثلا، شوف شحال مربع، 1 2 3 4. دونك 4 د المربعات، 4 ديال لي ديفيزيون،
4 ديال لي ديفيزيون. حنا عندنا اس اش، شحال كتساوي الاس اش اللي هي لا سونسيبيليتي اوريزونتال، شحال عزلوها هنا؟ هي 5. ها هي 5، شتيها هي 5. دونك اس اش كتساوي 5 ديال اش؟ ديال الميلي سكوند. هنا ميلي سكوند، دونك ميلي سكوند بار ديفيزيون في كل ديفيزيون. وعندنا اكس، شحال لقينا؟ اكس كتساوي هي 4 ديال لي ديفيزيون. دونك باش نحسبوا لو طون ساهله، غادي نديروا واحد العلاقه اللي هي لا بيريود. لا بيريود اللي هي تي شنو كتساوي؟ هي لو نومبر ديال المربعات بين جوج ديال الاماكن اللي هما بحال مضروبه فاش؟ في الحساسيه الافقيه. داكور؟ شنو تساوي لنا هادي؟ تساوي اكس، شحال لقينا؟ 4 ديال لي ديفيزيون مضروبه فاش؟ في 5 ديال الميلي سكوند بار ديفيزيون. دونك الديفيزيون مشات مع الديفيزيون، شحال تعطينا؟ 4 مضروبه في 5 هي شحال؟ هي تي تتساوي 20. شنو بقى لنا؟ ميلي سكوند. دونك لو طون اونتر دو بوس يعني جوج ديال لا بوس كنسميوها على ديال الجمل، ديال لا بوس ديال الجمل ديال الدرومادير باغ اكزومبل. لا بوس هي القمه ديال الجبل مثلا، حتى الجبل كنسميو على القمه ديالو لا بوس. جوج ديال لي بوس اون جينيرال كنعزلوا جوج ديال لي بوس. داكور؟ دونك هنا لو طون اونتر جوج ديال لي بوس ولا اللي كتسمى لا بيريود كنحسبوها بهذه الطريقه هذه. لا بيريود كنحسبوها هيدا لي هادي. دونك هي هذه الطريقه باش نحسبوها. دونك لا بيريود عقلوا عليها. On la calcule par la formule suivante. شنو هي la période? La définition de la période, c'est le temps entre deux places dans le courbe, juste dire les places, la courbe, qui sont identiques, soit en descendant ou en montant. Attention, هادو راه identiques. ولكن ما غاديش ناخذوهم، علاش؟ حيت هنا هذه هابطه كما قلت لكم وهذه طالعه، دونك خص تكون بحال اما صعودا ولا هبوطا. دونك خصنا نعزلوا هذه حيت هذه يكونوا هادو هابطين بجوج، اولا نعزلوا هذه وهذه، اولا نعزلوا جوج ديال لي بوس ونهنيو راسنا كاع حنايا. دونك عزلوا هادو بحال الاخرين. سي بون. دونك شنو عندنا؟ لا بيريود. الا قالوك حسب لا بيريود غتحسبها بهذه الطريقه. اكس كتساوي اس اش، تي كتساوي اكس مضروبه في اس اش، تي لو طون اون سكوند ولا اون ميلي سكوند على حساب الوحده اللي عطاوك هنايا، حيت ممكن يعطيوك، ممكن في الاخر يقول لك حول. داكور؟ ممكن يقول لك حول. داكور؟ مثلا شحال لقينا قبيله؟ 20 ميلي سكوند. باش تحول سهله، تبقى دير غير داك الجدول ديال الكيلوغرام وداك الشيء باش تكون هاني. ميلي سكوند، ما عرفتش واش كاين السنتي سكوند، ديسي سكوند، ولا المهم سكوند عندنا هنايا 20 ميلي سكوند يعني زيرو هنا وجوج، يعني شحال من سكوند؟ 0.02 سكوند. داكور؟ دونك تي هي جوست 0. دونك الا قالوا لكم لو سكوند، اما الا قالوا لكم هي الوحده غير حطها بالوحده اللي كانت راه ميلي سكوند، حسبناها ديجا بالميلي سكوند صافي وهنينا راسنا. داكور؟ لا فريكونس شنو كنعنيو بلا فريكونس؟ هي عدد المرات اللي كتعاود واحد الحاجه. مثلا شحال من مره هذه تعاود لنا هذه المنطقه هذه في كل ثانيه، شحال من مره كتعاود؟ كيفاش تنديروا لها؟ هنا حولنا بالميلي سكوند. هو اون جينيرال لا فريكونس العلاقه ديالها هي 1 على تي، والتي دائما بالسكوند. داكور؟ تي دائما بالسكوند. شحال عندنا تما؟ يعني لا فريكونس شحال تساوي لنا لا فريكونس بالنسبه لهذا سميتو؟ هي 1 مقسوم على 0.02 سكوند. شحال تساوي لنا؟ نحسبوها بالكالكولاتريس. المهم اللي حسبوها هما لقاو بان 50 هكاك. هنايا 50 شنو عندنا؟ 1 مقسومه على السكوند. هاد الوحده هذه عطاوها العلماء سموها الهرتز، دونك شحال عندنا؟ 50 هرتز. اش زد، اش ماجيسكول و زد كتكون مينيسكول. داكور؟ دونك 50 هرتز. نتوما حسبوا. دونك الاهم حاجه هو التي، دائما بقاو تحولوها للسكوند باش تقدر تخرج لكم الفريكونس تخرج بالهرتز.
الهرتز دائما كتشوفوها مثلا كيقول لكم في القنوات، يقول لك هذه القناه هذه تلقاوها في التردد 5000 وكذا و60 مثلا هرتز، ولا 5000 ميجا هرتز، ولا 5000 كيلو هرتز. دونك الهرتز حتى هو عنده مضاعفات وعنده اجزاء. داكور. دونك نقدروا نقولوا كيلو هرتز مثلا، كيلو هرتز، 1 كيلو هرتز تساوي هي 1000 هرتز. داكور. 1000 هرتز. 1 ميجا هرتز كتساوي هي مليون هرتز. 1 جيجا هرتز كتساوي هي مليار هرتز، اكسيتيرا. دونك هادوك وحدات وصف. دونك لا فريكونس elle se calcule par la formule f تساوي 1 على t ولا لا بيريود. son unité légale est le hertz hz. exemple t كتساوي 20 ملي سكوند، دونك غادي نحولوها للسكوند هي 0.2 سكوند. دونك لا فريكونس كتساوي 1 على t، f كتساوي 1 على 0.02 سكوند، دونك f كتساوي هي 50 هرتز. داكور. مزيان. داكشي اللي بنيناه على لا طونسيون غادي نقولوا على لو كورون الكتريك. لو كورون الكتريك حتى هو غادي تكون عنده واحد الايماكس. كيفاش؟ الا مشينا بغينا تنحسبوا لو كورون، دونك في هاد البلاصه هادي ما غاديش بقى عندنا فولت بار ديفيزيون، تكون امبير بار ديفيزيون. دونك غير هادي اللي كتبدل، امبير بار ديفيزيون. دونك الا بغينا نكالكوليو هادي نفس العلاقه غير في بلاصه او كنديرو اي ماكس. اي ماكس شنو تساوي لنا؟ دائما ايكغيك مضروبه في اس في لا سونسيبيليتي فيرتيكال. الا بغينا نحسبوا دابا من هنا عندنا او افيكاس، دونك الا بغينا نبدلوها للكورون عندنا اي افيكاس. شنو كتساوي لنا؟ دائما هي هاد المره اي ماكس ماشي او ماكس مقسوم على 1.414 اللي هي جذر مربع ديال جوج. ها بالنسبه لا بيريود ولا فريكونس راه هما ما كيتغيروش. داكور. دونك كنحسبوهم بنفس الطريقه، غير هادو كنعاودو نبدلوهم لي سامبول ديالهم. دونك نتمنى انكم تكونوا فهمتوا هذا الدرس هذا. بالنسبه اللي ما فهمش شي حاجه يمكن له يسول. غادي نحاول نقرا غير هذه الجمله هذه. لو كورون الكتريك التيرناتيف a les mêmes caractéristiques que celles de tension alternative. شنو كنت قلت لكم في البدايه ديال الدرس الا عقلتوا؟ في البدايه ديال الدرس كنت قلت لكم بان لو كورون الكتريك عنده علاقه بلا طونسيون الكتريك. اللي بنيناه اللي درناه على لا طونسيون الكتريك غادي نديروها حتى على لو كورون الكتريك. عندنا دابا لي كاركتيرستيك ديال لا طونسيون الكتريك. عندنا او فيها او ماكس وفيها اي افيكاس. عندنا حتى اي غتكون عندنا اي ماكس و اي افيكاس. داكور. غير هاد الاو بالفولت وهاد الاي غتكون بالامبير. سي بون. دونك هذا هو الدرس. هذا مهم هذا الدرس بالنسبه للثالثه اعدادي، ومن هنا لقدام غتحتاجوا في الحياه اليوميه ديالكم. دونك نتمنى انكم تكونوا فهمتوا. بالنسبه اللي ما فهمش شي حاجه في هذا الدرس هذا يمكن له يسول، يطرح اسئله وغادي نجاوبوا، ما كاينش المشكل. دونك هذا الدرس هذا غادي نديرو في غادي نصيفط لكم حتى داك الفيديو اللي تكلمت عليه، غادي نصيفطو باش تشوفوا لوسيلوسكوب كيفاش تيخدم وكيفاش تيخدموه الناس. داكور. دونك نتمنى انكم تكونوا فهمتوا. بالتوفيق. اللي عنده شي سؤال يمكن له يطرحوه سواء في الجروب واتساب او لا في لي كومونتير. بالتوفيق.